أنا أعتقد أن تجمع الأسبوع الماضي هو نقطة البداية، واليوم احنا رأينا أن الأعداد بدأت تتزايد. اتفق معظم المجتمعون في ساحة الإرادة أن يكون يوم الاثنين التواجد بعد صلاة العشاء في ساحة الإرادة للمطالبة بإصلاحات. اليوم الكل مستاء من الوضع اللي قاعد يصير في البلد. الحضور ساحة الإرادة للتعبير عن رفضهم للاعتقالات السياسية اللي قاعدة تصير. يعني اليوم لا يعقل أن يسجن شخص مثل مسلم البراك 17 سنة دافع عن الحريات العامة، دافع عن الأموال العامة. فهناك في خلل لما تجد شخص يدافع عن الحريات العامة والأموال العامة ويوضع في السجن، وهناك من سرق الكويت على جميع الأصعدة. لم نرى مسؤولا واحدا خلف السجون، لذلك الناس مستاءة، وهذا الاستياء بشكل تدريجي قاعد يتصاعد. يعني اليوم الإخوان المتواجدين الآن شافوا العدد، واعتقد الإعلام شاف العدد، أن العدد في تزايد. لا شك أن التواجد اليوم وهو الأسبوع الثاني لخروج الناس بعد هدوء استمر سنتين لعدة اعتبارات، لكن من اليوم أعتقد أن الحضور بدأ يتزايد، وفي حضور بشكل تدريجي تصاعدي. وأنا أعتقد الاثنين القادم راح يكون حضور أكثر لأسباب عديدة ذكرت منها المعتقلين، لأسباب وضع المجلس الأمة اللي لا يمثل إرادة الشعب. لذلك الكل مستاء من هذه الأوضاع، وأنا عندي ثقة أن هذه الاجتماعات اللي قاعدة تصير في ساحة الإرادة بشكل سلمي وحضاري راح يتزايد العدد إلى أن يزعج السلطة. يعني اليوم حنا عندنا هدف لتحقيقه اللي هو الوصول العدد 100,000 معتصم في ساحة الإرادة. احنا اليوم كبداية بعد انقطاع فترة طويلة، لا أنا أعتقد أن الأمور تسير بالشكل الجيد، وبإذن الله أنا واثق أن الأسبوع الجاي سوف يكون حضور أكبر. الناس مستاءة وقاعدة في بيوتها بس حتى ترى أن هناك في تحرك جدي. فأنا أعتقد أن الأسبوع الجاي راح يكون حضور أكثر، والأسبوع اللي بعده راح يكون أكثر، لتحقيق مطالب الناس اللي على رأسها رحيل هذا المجلس الذي لا يمثل الأمة أبدا، لا يمثل الأمة ولا هذه الحكومة. لذلك المطالب واضحة. احنا الآن نريد إسقاط هذا المجلس، نريد إسقاط هذه الحكومة، نريد إطلاق سراح المعتقلين السياسيين، نريد العودة لإرادة الأمة، لأن هذا المجلس المسخ لا يمثل إرادة الأمة. واليوم حتى المواطن في الفترة السابقة كان هناك معسكرين، معسكر المقاطعة والمشاركة. أنا أعتقد اليوم كلنا في خندق واحد. حتى من شارك في الانتخابات السابقة وجدنا اليوم الأخ رياض العدساني متواجد، وجدنا حسين قويعان متواجد، وجدنا عبد الكريم الكندري متواجد، وجدنا أسامة الطاحوس وآخرين ممن شارك في الانتخابات السابقة، وجاءوا إلى ساحة الإرادة للتعبير عن امتعاضهم واستيائهم من أوضاع البلد بشكل عام. وأنا كل ثقة أن بإذن الله طال الزمن أم قصر الإرادة الشعبية في ساحة إرادة راح تنتصر في الأخير.